السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. J'espère que vous allez bien. ان شاء الله نلقاكم كامل بخير والفيديو تاعي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جبتلكم الروز ب la viande hachée، يجي بزاف بنين، ان شاء الله تسيوه كامل ويعجبكم. هنا عندي درت كيله تاع الروز، درت الكركم والملح وشوية تاع حبيبه تاع الهيل. هنا درتها السمن، شوية مارغرين وشوية زيت حتى دابو. درت هذاك الروز خليته يتقلى كما راكم تشوفوا، قليته ودرت معاه الملح والكركم باش يخرج لي الصفر وحبيبه تاع الهيل. Voilà، نزيد نقليه، نخليه حتى يتقلى لي كامل. لازم تقعدوا غير هكذا تدوروه، ما تخلوش sinon يلصق لكم كامل في القدرة. دوكا جيت نمرق، درت 2 كيلات، درت كيله روز، 2 كيلات تاع الماء يكون سخون. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنا دوكا نغطيه ونقصلو كامل ونخليه يطيب في غردو. شوفوا، نقصلو كامل وخليته يطيب في غردو. وهنا جيت ندير la sauce. عندي حبه بصل، عندي 4 سنينات ثوم، عندي طوماطيش وعندي la viande hachée. هنا التوابل، درت الملح، درت فلفل العكري، درت الكركم، فلفل الكحل، وهنا درت الجلبانه، هنا درت la tomate concentrée و ال yaourt nature هذا ما درتوش، نحيتو à la fin. هنا جبت كيما راكم تشوفوا الكسرونه تاعي، راني حطيت هذاك البصل باش يتقلى كما راكم تشوفوا. درت عليها شوية زيت وشوية زبدة حتى دابولي وخليته يتقلى. هنا بعد ما تقلالي زدت عليه la tomate والثوم وهذيك la viande hachée. Voilà، كيما راكم تشوفوا كيف كيف نخليهم تاني يتقلاو. هنا تاني ندير les épices. Voilà، هنا لازم نديرو هكذا la viande hachée هذيك باش تتفتت لنا، تولي لنا على حبه، ما تقعدش هكذاك ملايمه كامل في جهة كما راكم تشوفوا. وهنا جيت ندير les épices، قلت لكم درت الملح، الكركم، درت فلفل عكري، voilà، ودرت شوية زعفران هذيك تاع الشعره، ودرت هنا la tomate concentrée. كيف كيف نخليهم تاني يتقلاو. زدت هنايا جلبانه. Voilà، وهنا في هذه المرحلة تقدروا تزيدوا الزيتون، تقدروا تزيدوا الزروديه، تقدروا تزيدوا الفلفل نتوما وكما حبيتو. انا حبيت نديرلها غير الجلبانه. Voilà، هنا دوكا نقصت لها النار وغطيتها، خليتها تتقلى لي. Voilà، نخلوها تتقلى في غردها. Voilà، هكذا خليتها تتقلى. Voilà، هنا بعد ما تقلات لي مليح زدت عليها كاس تاع الماء. Voilà، كيما راكم تشوفوا. وهنا à la place اللي حبت ديرو بال fromage، بال yaourt، عفوا، بال yaourt nature، تزيد له هنا في هذه المرحلة ما تزيدلوش الماء، تزيد له ال yaourt nature. انا درتو بالماء. هذه هي la sauce وهذاك هو الروز. شفتوا كيفاش طاب على حبه. هنا بعد ما كملتو طاب لي هذاك الروز على حبه وبزاف بنين. وشوفوا هذيك la couleur اللي تجي بزاف شابه، و la sauce تاعنا تاني بزاف هايلة. ان شاء الله تسيوه كامل ويعجبكم. شوفوا هذاك الروز ما لصق لي، ما تعجن ما والو. Voilà، هذه هي الوصفة تاعنا. نتلاقى في وصفه جديدة ان شاء الله. تهلاو في روحتكم، مع السلامة.